فلفل فلفل كرنب كرنب جزرة جزرة بتنجان بتنجان بسلة بسلة بصل بصل خس خس طماطم طماطم مانجا مانجا برتقان برتقان عنب عنب موز موز تفاحة تفاحة فراولة فراولة أناناس أناناس كمثرى كمثرى خوخ خوخ عندك خيار طازة ولا دبلان؟ عندك خيار طازة ولا دبلان؟ طبعا طازة ب2 جنيه بس. طبعا طازة ب2 جنيه بس. طيب عايز نص كيلو خيار وكيلو فاصوليا و2 كيلو بتنجان. طيب عايز نص كيلو خيار وكيلو فاصوليا و2 كيلو بتنجان. حاضر، نص كيلو خيار وكيلو فاصوليا و2 كيلو بتنجان. حاجة تانية يا باشا؟ حاضر، نص كيلو خيار وكيلو فاصوليا و2 كيلو بتنجان. حاجة تانية يا باشا؟ لا شكرا، كمل حساب من فضلك. لا شكرا، كمل حساب من فضلك. 8 جنيه. 8 جنيه. معاك فكة 10 جنيه؟ معاك فكة 10 جنيه؟ أيوة اتفضل، 2 جنيه باقي. أيوة اتفضل، 2 جنيه باقي. عايزة بطيخة و2 كيلو خوخ لو سمحت. عايزة بطيخة و2 كيلو خوخ لو سمحت. حاضر، 2 كيلو خوخ وبطيخة. حاجة تاني؟ حاضر، 2 كيلو خوخ وبطيخة. حاجة تاني؟ أيوة، هاتلي كيلو تين و2 كيلو عنب. أيوة، هاتلي كيلو تين و2 كيلو عنب. كيلو تين و2 كيلو عنب. اتفضلي. كيلو تين و2 كيلو عنب. اتفضلي. عندك مانجا؟ عايزة 3 كيلو و2 كيلو بلح. عندك مانجا؟ عايزة 3 كيلو و2 كيلو بلح. اتفضلي، 3 كيلو مانجا و2 كيلو بلح. اتفضلي، 3 كيلو مانجا و2 كيلو بلح. الحساب كام؟ الحساب كام؟ الحساب 65 جنيه و80 قرش. الحساب 65 جنيه و80 قرش. ماشي، هات باقي 100 جنيه. ماشي، هات باقي 100 جنيه. اتفضلي الباقي 34 جنيه و20 قرش. اتفضلي الباقي 34 جنيه و20 قرش. كركدية كركدية كابتشينو كابتشينو عصير فراولة. عصير فراولة. ينسون. ينسون. نعناع نعناع كوكا كوكا قرفة.
قرفة. نسكافيه نسكافيه رز بلبن. رز بلبن. شاي بلبن. شاي بلبن. جرسون لو سمحت. جرسون لو سمحت. أيوة يا فندم. أيوة يا فندم. عايز واحد ينسون. عايز واحد ينسون. واحد ينسون. خدمة تانية. واحد ينسون. خدمة تانية. أيوة ومعاه شيشة تفاح. أيوة ومعاه شيشة تفاح. واحد ينسون وشيشة تفاح حالا. واحد ينسون وشيشة تفاح حالا. هاتلي واحد قهوة على الريحة لو سمحت مش سادة. هاتلي واحد قهوة على الريحة لو سمحت مش سادة. واحد قهوة على الريحة. حاجة تانية. واحد قهوة على الريحة. حاجة تانية. وأنا هاتلي واحد شاي سكر خفيف. وأنا هاتلي واحد شاي سكر خفيف. واحد قهوة على الريحة وواحد شاي سكر خفيف. حاضر. واحد قهوة على الريحة وواحد شاي سكر خفيف. حاضر. جيب لنا 2 رز بلبن وواحد ليمون لو سمحت. جيب لنا 2 رز بلبن وواحد ليمون لو سمحت. ماشي. 2 رز بلبن وواحد ليمون. حاجة تانية. ماشي. 2 رز بلبن وواحد ليمون. حاجة تانية. واحد عصير فراولة لابني وواحد شاي للمدام. واحد عصير فراولة لابني وواحد شاي للمدام. شاي فتلة ولا كشري؟ بلبن ولا سادة؟ شاي فتلة ولا كشري؟ بلبن ولا سادة؟ لا شاي بلبن. لا شاي بلبن. 2 رز بلبن واحد ليمون واحد عصير فراولة وشاي بلبن حالا. 2 رز بلبن واحد ليمون واحد عصير فراولة وشاي بلبن حالا.